امي. في بالك ملي انت وليت من مشاهير التيك توك؟ بالحق؟ اه، وليت مشهورة في التيك توك، راك يتبعوا فيك برشا عباد وقالوا لك برشا عباد محليك ومحلى زينها وربي يفضلها. شنو تقول لهم عاد؟ ياخذ خاطركم، عزيتوني وحبيتوني، فرحتوا بيا. طيبت لنا اليوم مرقة لوبيا. مرقة لوبيا. بقري اه. مرقة لوبيا ما نحبهاش برشا انا، اما تو ناكلها ظهر فيها حتى شهي. في الفطور 200 وشوية بطاطا مقلية. هذه البطاطا ذي قصوها في العروسات راه. اه، في العروسات. عملت لنا مرقة لوبيا متاع عروسات اليوم. مقلية ولا حاجة نتاع مقلية. نساش نسرق منها؟ ها؟ نسرق منها كعبات إيه. بطاطا ولا إيه. ليه؟ وهذيك الفلفل المقلي زاده كالعادة. حسيلو امي، شنو تقول للمتابعين نتاعك تو؟ قول لهم تفضلوا، عنا كلوا مرقة اللوبيا، هاكا مرقة لوبيا، شوية بصل، شوية طماطم خضراء رحيتها. طيبتها. ورحيتها وشوية لحم بكري، مش متاع كيلو ولا رطال، طريف لقيته في الفريغو، وطيبت اليوم كل شيء من الدار. ها تبارك الله تعمل الفطور باهي، شريت الخبز برك هكا، اليوم كل شيء من الفريغو. واللوبيا صمتها ولا كيفاش؟ اللوبيا شريتها كعب، عندي برشا الخضراء. ها هيك. وسمتها وخبيتها هكا بيضة تشرى، هي حمراء كي تسمتها طيب الأحمر. امي ريقتي سالت، عبيلي عبيلي. هاي، عبيلي. عبيلي. صحاين. هاي، عايشة. عبيلي. وان شاء الله شيء طيبة للناس الكل. إن شاء زاده. الله. وما تنساوش تعملوا متابعه وتعملوا des commentaires. نعبيلك ووريهم. هاي عبيلي، هاي عبيلي، عبيلي ودللني هكا. وين هاني نسرق، انت تعبيلي وانا نسرق فيك. بسم الله عليك. هاي شمي، ربي يفضلك، نحبك برشا. بطاطا ماما. هكايا تتزيد. اي، شخشخني شخشخني. هاي. بطاطا. بطاطا شخشخ هاك حتى وقرين الفلفل حتى حتى يطيب. يطيب. كهاو يا جماعة، هذايا هو الصحين متاعي، نمشي نتهشش عليه، وصحة وبالشفاء ليكم فطوركم.